السلام عليكم حبايب. اليوم عندي هاي الكيكة الإسفنجية بصلصة الكاكاو. الطعم ما أحكي لكم يخبل. إن شاء الله تعتمدوها بوصفاتكم، لأن الوصفات والمقادير كلش مضبوطة. جربوها وادعولي. قبل ما تجربوها، قبل ما أقولكم المقادير، اللي ما مشترك يشترك وينطي لايك ويفعل الجرس على مود يوصلكم كل شي جديد. نبلش بسم الله. هذه المقادير: عندي كوب شكر، ونص كوب زيت، وبيضتين، وكوبين طحين، وكوب حليب سائل، وظرف بيكنج باودر، وظرف فانيلا، شوية ملح وشوية هيل، وملعقة واحدة خل. هسه حنخلط المواد السائلة، البيض والزيت والشكر، نخبطهم وأرجع لكم. هسه ضفت البيضتين حبايب. لازم البيض يكون بدرجة حرارة الغرفة، مو بارد، يعني مو من الثلاجة مباشرة. استخدمت بيضتين وكوب شكر ونص كوب زيت. لازم أخفقهم كل زين على مود يذوب الشكر. شوفوا، راح أضيف ملعقة واحدة خل أبيض، يوخر الزفرة مال البيض وينفشها وتكون الكيكة لونها أبيض. حضيف الحليب، كوب واحد حليب، نعناع نخلطه سوا، والشكر ذاب. حضيف ملعقة صغيرة هيل مطحون، إذا ما تحبون الهيل مو لازم. حضيف الطحين شوية شوية. لازم القياسات تكون بكوب واحد على مود تصير مضبوطة، يعني نفس الكوب تستخدموه للمقادير. أو إذا عندكم المقادير القياسية استخدموها. نضفت بقية الطحين. آخر خطوة البيكنج باودر. آخر شي من تكمل يكون هيجي قوامها. أضيف البيكنج باودر وأخلطه باتجاه واحد. لازم تخلطون باتجاه واحد على مود ما تخرب عندكم الكيكة. أوزعه. هسه أنا حضرت هذا القالب، دهنته شوية زيت وطحين على مود
مود ما تلزق تقدرون تدهنوه بزبدة أو بورق زبدة على مود ما تلزق تلتصق الكيكة بالقالب. محضرة أني الفرن على درجة 180، حضرته مسبقا. هنا هحضر الصوص. نص قالب عندي، نص قالب زبد، هذوبه، ذوبت عندي هذا الزبدة. هضيف عليها كوب شكر أو سكر، إذا تحبون حلا أكثر ضيفوا شكر بكيفكم، بس أني يعني تكون حالاتها معتدلة أو متوسطة إلى حلوة. أكيد الصوص لازم يكون حلو. استخدمت كوب، إذا تحبون حالاتها أكثر فضاعفوا الكمية. هنا كوب حليب سائل، وأخلطهم زين لحد ما يذوب الشكر. أظل أحرك بيهم. هنا عندي خاشوقة أو ملعقة كبيرة نشا، أذوبها بشوية مي، ما أضيف النشا مباشرة حتى ما يفصص، وأرجع للخليط مالتنا قبل ما أضيف النشا. أضيف كاكاو، الكاكاو حسب الرغبة. حسب نوعية الكاكاو اللي عندكم، لحد ما يكون لونه غامق. تقريبا هنا أنا ضفت 3 ملاعق كبار. أظل أقلب بيهم وأجانسهم لحد ما يتجانس عندي كلش. يلا أضيف النشا. ضفت النشا، همزجهم. النشا يثقل الصوص، يثخنه، بس لازم تسوون حركة مستمرة، تحركوه باستمرار حتى ما يفصص. هنا بدأ يطخن عندي. شوف القوام، نافخن عندي الصوص، صار جاهز. وهذه كيكتنا استوت. طبعا بعد ما عفتها تقريبا نص ساعة عالجوة، بعدين فتحت العين الفوق على مود تحمر شوية من فوق، تقريبا 5 دقائق. فتحتها نصين متساوية. أضيف لها صوص،
كملنا، حنضيف الصوص من الخارج. حتى تشوفون شكلها النهائي. الطعم والريحة تحفة، ما أحكي لكم. إن شاء الله تجربوها وتشوفون بنفسكم. هنا صارت عندي جاهزة. إن شاء الله تعجبكم الوصفة، وألف عافية.